أرحب ترحيبا كبيرا بالداعية الإسلامي المحترم والكاتب والمفكر فضيلة الشيخ الأستاذ محمد أبو النور. الموضوع يا دكتور يماني هو في حقيقته شهوة تلبست بشبهة. هو شهوة صادفت شبهة فتلبست بها. يعني لما نقول إن النفس بتشتهي حاجة وتحاول تلاقي لها مخرج وإطار من الدين، لأن الواقعة اللي حصلت والناس كلها شافتها ديت عايزين نرد عليها رد علمي بدون تجريح. احنا ما يهمناش الشخص أو الأشخاص اللي بيقوموا بيها، لأن في كتير جدا مقتنعين بالفكرة دي على فكرة، مش واحد بس، لأن هي تصادف في النفس هوى. لكن احنا هنقول برد علمي أن هذه الحالة ليست ملك يمين ولا تنطبق عليها شروط ملك اليمين أبدا. ليه؟ لما نفسر الأول موضوع ملك اليمين، لأن في ناس كتير تقول معنى ملك اليمين. في ناس تقول طب ليه الإسلام جاب ملك اليمين ده أصلا، أو ليه ذكر في القرآن أصلا؟ مش انتوا بتقولوا ان ده إساءة دول لهم لا، ما هو انتوا بصوا الأول قبل الإسلام كان فيه إيه؟ قبل ما تنزل دي في القرآن كان إيه موجود؟ كان اللي موجود ويسايد يا دكتور يماني كان إن لما قبيلة تهزم قبيلة أو جيش يهزم جيش، كانوا ياخدوا زوجة الملك المهزوم أو حريمه أو نسائه، ياخدوهم سبايا، فياخدوا المرأة دي تبقى سبايا مشاع لكل الجنود، يعني بيغتصبوها وبعد كده يمثلوا بيها أو تعيش كعبد كذليل إمعانا في إذلال المهزوم. ده كان العرف السائد، وده على فكرة موجود إلى الآن، لأن برضو طباع النفس البشرية فيها جانب اللي هي البربرية. بالظبط، فيها جانب بربري شهواني. حتى أنت تشوف جيوش مثلا لما بتخش بلاد زي في البوسنة والهرسك أو في الشيشان، أو حتى مسلمين ومسلمين أما بيخش ولما جيش مع دخل جيش الأمريكان العراق، ولما دخلوا البلاد المتعددة للأسف الشديد بالزبط. قيل إن في مشاهد بيحصل كده يعني مؤذية حدثت. فيجي الإسلام عايز ينسق الموضوع ده ويقضي عليه ويحفظ للمرأة كرامتها، فيقول لا احنا نخليها ملك يمين لواحد فقط عشان يحوش عنها باقي الايه؟ باقي المعتدين، يحميها فتبقى اصبحت كزوجته، ملزوم ياكلها، ملزوم يشربها، محدش يقترب منها ولا من عرضها الا هو. فيبقى الموضوع ده في حقيقته درء لشر اكبر. لكن لما يجي ربنا ويبتدي بقى عايز يقلل موضوع العبوديه ويقلل موضوع ملك اليمين ده، ليه؟ لأن الإنسان كما قال العلماء في الأصل خلق حرا، ما خلقش عبد الحد. هو طارئ عليه طارئ خلاه عبد الحد، لكن هو في حقيقته عبد المين؟ لله وحده. فالإسلام زي ما قضى على الخمر بالتدريج كما تفضلت، ابتدى يقضى على الظاهرة دي بالتدريج. فيقول مثلا كفارة كذا أو كفارة الكذا اعتق رقبة. نعم. اللي عايز ينال الخطأ فك رقبة ويحض عليها، والصحابة يكسروا من عتق الرقاب. ده كان بيدعو لأفعال خير بعتق رقبة، وكان الكفارات بعتق رقبة. بالظبط كده، سكتين ماشيين مع بعض بالتوازي، متجهين في الاتجاه ده. نعم. لدرجة ان الصحابة كانوا يعني متحمسين في اعتاق الرقاب. احنا حكينا في واقعة صغيرة عن سيدنا علي بن ابي طالب لما كان عنده خادم وقعد ينده عليه بالليل، وبعدين الخادم ما ردش، فسيدنا علي قال اشوف يمكن نايم ولا حاجة، فقام لقاه صاحي ويقظ. قال له ألم تسمعني حين ناديتك؟ فالولد قال له بلى، ولكني أمنت عقوبتك فتكسلت. فسيدنا علي قال له اذهب فأنت حر لوجه الله. يبقى كان الصحابة بيسرعوا في اعتاق الرقاب لغاية ما وصلنا بفضل الله إلى ما نحن فيه، إن الظاهرة دي تكاد تختفي. الراجل كان ماسك المية علشان يتوضأ، الصالح، الرجل الصالح كان الغلام، فالمية سخنة، المهم وقعت على الصالح، فقال لقد أحرقتني. هو بيقول له وزعل، قال له يا معلم الخير يا مؤدب الناس، يقول الله سبحانه وتعالى والكاظمين الغيظ، قال كظمت غيظي. يقول الله تعالى والعافين عن الناس، قال عفوت عنك. يقول الله سبحانه وتعالى والله يحب المحسنين، قال أنت حر لوجه الله. مواقف بسيطة، وكانوا يتفننون كما قلت. نعم. مشكورا يتفننون ازاي؟ نعم. يفتحوا الباب للعتق ويفتحوا الباب للحرية، إلى أن أصبحنا الآن بفضل الله في الوضع ده. يبقى ده هنا يحطنا يا دكتور يماني على نقطة مهمة. اللي بيسعى إن هو بقى يرجع العبودية ويرجع الرق، ده أنت كده مش ماشي في مراد الله، ده أنت كده ماشي عكس مراد الله، بتهدم كل اللي عمله الصحابة وعملوا النبي صلى الله عليه وسلم وعملوه التابعين. طيب تعال نشوف الحالة اللي أنت كنت معاك دي، هل هي ملك يمين ولا مش ملك يمين؟ أولا العلماء قالوا في 3 حالات، 3 شروط فقط لملك اليمين، وما ينفعش حرة تبيع نفسها. يعني عشان حرة تيجي تقول أنا بعت نفسي لفلان وبيت ملك يمين، لا ينطبق عليها الشروط.
ملك اليمين ليه 3 شروط. أول شيء أن تكون من سبايا الحرب. طب هل اللي كانت معاك من سبايا الحرب؟ لا. طبعا لا. تاني شيء ما فيش حرب أصلا. ما فيش حرب أصلا. تاني شيء أن تكون بنت أمة مملوكة وعبد مملوك لك. يعني أنت أصلا عندك عبد مملوك وعندك أمة مملوكة والاثنين اتجوزوا فأنجبوا، فتبقى دي إيه؟ ملكك، وده مش موجود. طب ثالث شرط إيه؟ قالوا أن تكون مملوكة بعقد شراء صحيح موجود عند القاضي، ويجي سيدها ده يهديها لك أو يقول لك خدها بثمنها، وده ملوش وجود دلوقتي، والحالة اللي شفناها برضو ملهاش سيد. فإذا العلماء قالوا ما ينفعش ولا يجوز شرعا تيجي امرأة حرة خلقها الله حرة فتقول أنا هبيع نفسي بكذا. ليه ما ينفعش؟ لأن قاعدة في الدين قائمة على حديث النبي لا ضرر ولا ضرار. ده أنت كده مش بتضر نفسك، ده أنت بتضر ابنك اللي جاي من ذريتك، وبتضر أهلك اللي بتجلب لهم هذا الأمر، وبتضر أبويك. فقالوا لا يجوز شرعا. يبقى لا، طالما لا ينطبق عليها ال3 صفات اللي قلناهم فهي ليست ملك يمين، وإنما هي شبهة تلبست بشهوة. إذن إحنا بنتكلم عن حالة مراهقة تلبس ثوب الدين والدين منها براء، وهي زنا صريح زي ما حصل يا دكتور. طبعا انا مش بتكلم عن الحادي نفسها، لانه لا احنا قيل ان هو الوصف، اذا هو قال وصف العلاقه والمعاشره. قيل ان هو قال انا كتبت عليها شرعي. نعم. فاذا حتى لو انت كتبت عليها شرعي فمعنى ده ان انت مش مطمئن من داخلك الى ما تقول به. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول الاثم ما حاك في الصدر وكرهت ان يطلع عليه الناس. لكن من قام بهذه العلاقه ولم يكتب شرعيا وقام على انها ملك يمين فهي ليست ملك يمين، وهي زنا محرم ومش علاقه شرعيه. ده بالظبط زي ايه يا دكتور يماني؟ زي واحد عايز يهرب من زكاه ماله، فعمل ايه؟ راح جاب كل امواله قبل السنه ما تعدي، وعارف ان لازم الحول ينقضي عام كامل عشان خاطر يطلع المال، يطلع الزكاه. جاب كل ماله قبل السنه ما تخلص وراح وهبه لمراته وكتبه لها بيع وشراء. ما عداش عليه السنه، ما عداش السنه، فجه القاضي الشعبي فين زكاه مالك؟ قال له ده انا خلاص ما بقاش معايا بتوع مراتي. قال له خلاص انت كده سقطت عنك الزكاه فعلا. لكن يخادعون الله وهو خادعهم وما يخدعون الا انفسهم. نعم. يشاء ربنا ان تيجي زوجته ديت بعد السنه ما بيقول لها يلا ردي لي الاموال، قالت له مش هرد لك حاجه، ده مالي. فاراد انه يغصبها، فراحت رفعت عليه دعوى طلاق عند القاضي هو فحكم القاضي بطلاقها. يبقى أخذت كل ماله وخدت كل حاجته وخسر كل شيء، لأنه تحايل على شرع الله. تحايل على شرع الله ولم يبصر. لأن مش مجرد ما الشبهة أشوفها وأنا عندي هوى ليها فأسارع في الشبهة، لا. عبد الله بن المبارك، حاجة بسيطة نختم بيها دكتور يماني، لما بيسأل فبيقولوا له يا ابن المبارك من الملوك؟ فيرد يقول ايه؟ قال الملوك هم الزهاد، هم اللي زهدوا الدنيا ديت. النبي قال فيها ازهد في هذه الدنيا يحبك الله، وازهد فيما أيدي الناس يحبك الناس. قالوا طيب فمن الناس يا ابن المبارك؟ قال العلماء. قالوا طب فمن سفلة الناس؟ قال لهم الذين يتاجرون بدينهم وبيأخذون عرض هذا الايه؟ عرض هذا الأدنى. فعلى الإنسان إن هو ما يتبعش شهوته ويسأل الله باستبصار، عشان خاطر أسوأ شيء، عارف لو الشهوة دي معمولة كده كفسق أو كحرام أو أهون من إنها تلبس بثوب شرعي وتعطي الناس مظهر الدين وهي في حقيقتها ليست من الدين في شيء.